لما فضل الأم نتكلم عنه، بعرفش إذا لساني بيقدر يلحك مدح الأم. ما بنقدر نوفيها الأم فضلها ولا حقها أبدا أبدا نهائيا أبدا. وأنا تجرعت كأس الفراق قبل شهرين لأمي رحمها الله عز وجل، وعشت محبا لها في حياتها، تعفر بتقديم رجليها، ولو عادت ولو جاز أن تعود إلى الدنيا والله يا إخوة لتقربت وتعبدت إلى الله طوال الوقت بأن أغسل رجليها وأشرب ميتها. الأم ما حد بيقدر عفضلها، ما حد. فعشان هيك بدي أقول للزوجي يا زوجي يا محترمي، صحيح حكينا عن بعض الحموات اللي الأمهات بتدخلن، بس بدي أقول لك هسه في أسباب بتخصك.